بقول لك يا قبرني الجمال انا، بقول لك يا قبرني، يا قبرني الاجمل من تفويلة 98 قطان. بقول لك يا قبرني الاجمل من خزان 200 لتر مليان. مهضوم. ولك يسلموا لي هالعيون الاطيب من فروج مطابق مع توم. خلص. لك ما يبلى، ما يبلى هالجسد يلي مثل ربطة الخبز عن 50 جرام ما بيزيد. عن جد كثير مهضوم، بس خلص. بقول لك يا قبرني هالقلب، يا قبرني هالقلب ما أكبره مثل مطمر الناعمة. خجلتني بتعرف؟ خجلتي؟ بقول لك يا قبرني هالصوت يلي مثل مية الحنفية. طب ليك ومرتك؟ مجبور فيها وحياتك مثل فاتورة الموتير الله وكيلي. ولك يا أباش سيري في عين الله ترعاكي.